يقدر يلقاها في هذا الفيديو. انا غادي نسميه اكسبليكاسيون ديال كونترول. مزيان. فوالا شوف اللي ها انت الا ما سمعتيش شي حاجه هنا ولا شي راه غادي تمشي غير للفيديو، رانا كاين راه ها هما راه دايرهم هنايا في الاخر. ها هو الفيديو اللي عاد درت دابا انا، ها هو نكوبيه. فوالا هاي كاع ها هو الفيديو اللي عاد درنا قبيله. ها هو كاين في يوتيوب، وتصنت ليه مزيان ديك الساعه. الا ما سمعتيش شي حاجه ما فهمتيش شي حاجه صيفط ليا الكيستيونير ديالك. فوالا ها هو وصل لكم. دابا غادي نجي نشرح لكم هذاك الكونترول. هذا الكونترول حتى هو راني اونغوجيستريت هاد لابارتي. فوالا راه اونجستري باش حتى اللي ما فهمش يعاود يرجع للفيديو ويفهم شنو كاين. فوالا الكونترول اللي عطيتكم. فوالا الكونترول ترافاي افير. هاي مزيان. ترافاي افير شنو عطيتكم؟ صيفط لكم انا 4 ديال لي فيشي اكسل، وواحد فيشي بي دي اف. هذاك هو اللي فيه ترافاي افير. شنو غادير؟ قلت لكم انا كري واحد الباز دوني ابارتيغ دي 4 طابل اكسل سويفون. هما هادو اللي عندكم هنايا. هاي طابل سي ا 2014 يعني شيفر دافير 2015، طابل شومبر دور اي لا طابل ديال لا ريجيون. اول حاجه تو سامبلومون غادي ندير نوفو، ولا داكشي اللي بغيتي نتايا اكسيس ولا شنو، اي مايكروسوفت اكسيس باز دوني. فوالا ها هو دابا اكسيس ديالي غنخدم عليه. اول حاجه غندير نوفو وغادي نبدا الكرياسيون ديال لي دوني ديالي. ها هي قلنا غادي نمشي للدوني اكسترن وغادي نجي نامبورتي. دابا شنو غندير لامبورطاسيون؟ اول حاجه خصني امبورتي هاد لي دوني اللي عندي انا هنا. عطيتهم لكم انا لي دوني واجدين قادين، تو سامبلومون غادي تمشي انت غير تامبورتيهم. اول حاجه تكريي قلنا هو تكريي واحد باز دوني ابارتير من هاد لي طابل هادو، يعني غدير لهم لامبورطاسيون. يعني تو سامبلومون غتجي دوني اكسترن وغتجي اكسل. هادشي كامل درناه في لي فيديو القدام، غير قلبوا تفرجوا فيهم، راه فيهم هادشي هذا. المهم ما عليناش. غادي نجي شنو عندي انا؟ واحد نوفيل طابل. فوالا اجي باركورير. فين غادي نمشي انا؟ غادي نمشي عندي بيرو دوسي تي بي، وغادي نمشي لهاد لي 4. هاي عندي هاد لي 4 طابل. غادي نبقى ناجوتي طابل مثلا. غادي ناجوتي الطابل الاولاني ها هو شيفر دافير ديال 2014. نسيليكسيونيه اوفغير ونبقى ندير اوكي. فوالا غادي يعطيني هنا افيشي لي فوي. يعني لي فوي كنشوف مزيان، كنتحقق هادشي واش مكتوب مزيان. فوالا سويفون بروميير لين كونتيان لونطيت ديال لي كولون. وي مزيان، هو لونطيت لا سويفون. هنا شنو عندي؟ قال لك اسيدي اوبسيون ديال لي شون تيب ريال دوني. مزيان سي بون دوبل. فوالا هنا شنو غندير؟ هنا الكلي بريمير. الكلي بريمير ديجا انا مصاوبو لكم اي شومبر. دونك غادي ندير شوازير هذا، شوازير ما بروبر كلي بريمير. غادي نسيليكسيوني هذه. فوالا غادي نسيليكسيوني شكون هو اللي يكون كلي بريمير. دونك هو الاي دي شومبر. سويفون شنو نسمي الطابل ديالي؟ راه ديجا داك السميه النيت غتخليها نيت السميه طابل شيفر دافير 2014 سويفون. اي فوالا غادي ندير فيرمي وغادي يبان لي الطابل ديالي ها هو تامبورطا. هنا غنكليكي عليه وغيبان لي نفس لا ميثود غديرها بالنسبه لي زوطخ طابلو هاد اللي بقاو لك هنايا باش تكمل لا ريبونس ديال لا كيسيون، تكمل باز دوني ديالك. من بعد غادي تجي غتكريي اون روكيت pour afficher les chambres dont le prix moyen est inférieur à 70. يعني لو بري موين غادي دير واحد لا روكيت تحسب فيها البري موين، وعاد غدير اون روكيت باش تحسب باش افيشي سولمون هادوك اللي عندهم بري انفيريور ا 70%. هادشي كله كاين في هذوك الفيديو اللي درنا قبيله، اللي درنا بليتو ديك المره على لي شنو سميتو على لي روكيت. من بعد غتكري اون روكيت كي افيش لي شومبر كي اون
غياليزي واحد ليفوليسيون. كنا حسبنا ليفوليسيون، راه حسبتها، راه صيفطتهم لكم انا. ليفوليسيون بليس دو 50%. من بعد تجي تكريي اون فورميلير بور اجوتي اون شومبر دوطا. دابا هنا سالينا مع لي روكيت ولا بدينا بلي فورميلير. هادو تو سامبلومون تاجوتي دي فورميلير بور رومبليغ هاد لي 4 طابل. سي بون بور رومبليغ هاد لي 4 طابل. وملي تساليو زيدوا هنايا واحد لا كيسيون ويت، زيدوا لي كيسيون ويت. هاد الفورميلير داكوي اللي عطيتكم دابا زيدوه حتى هو، كريو لي اون فورميلير داكوي. لا كيسيون زيدوا كيسيون ويت. سي بون. هادشي اللي كاين بالنسبه هاد لي روكيت وهاد لي فورميلير. راه تو سامبلومون كلشي كاين هنايا في هاد لي فيديو اللي عطيتكم انا. فوالا فين هما هذاك اليوتيوب. فوالا هما راه ما مرتبهم لكم انا تو سامبلومون يجيكم ساهلين. راه ما فيهمش. راه الان هو الحصه الاولانيه شنو درنا فيه؟ اكسيس كرياسيون ديال لي زيم سي دي. فوالا هنا كرياسيون ديال لي ام سي دي من 6 هي كيبداو ليا. فوالا كرياسيون ديال لي ام سي دي من الفيديو 7 كيبداو ليا لي روكيت. ها هو فيديو 7 لي روكيت، فيديو 8 لي روكيت، فيديو 9 حتى هو الكرياسيون ديال لي روكيت، 10 كذلك، 11 بدينا بلي فورميلير داجو. فوالا فيديو نيميرو 11 حتى هو بليتو حتى هو لي روكيت. من بعد 12 هما لي فورميلير داجو. كاين فيديو نيميرو 12 نيميرو 13 فورميلير داجو. هادشي كامل هذاك الشيء اللي درناه تو سامبلومون. فوالا لي روكيت مثلا بداو منين؟ بداو من الفيديو نيميرو 7. نكليك على الفيديو ونقلب على انا فين وصلنا. فوالا ندوز ونشوف فين غادي نكري هاد لي روكيت ديالو. تو سامبلومون هو راه كلير وباين. ما كاينش زعما يعني ما مريكورديش مزيان ولا شي حاجه. فوالا هو الفيديو راه باين. كاليتي راه فيهم كاليتي. فوالا راه فيه كاليتي حتى 720. يعني الا بغيتي كاليتي مزيانه كيبان لك. راه كيبان هنا شنو كاين مكتوب. فوالا هو ماتريكين نوت سالاري اي دي سيرفيس تو سامبلومون. تا هو الصوت تا هو راه واضح. سي بون هادشي اللي كاين. ها هي هاد لي فيديو هاد البلاي ليست تاعي انا نصيفط لكم. ها صيفط لكم عاوتاني هنا. ها هي نصيفط لكم حتى في واتساب. فوالا هانتوما اي كومونسيو الترافاي ديالكم تو سامبلومون. راه لي تري سامبل. وميعادونا حتى غدا ان شاء الله عاوتاني مع 2:30. سي بون هادشي اللي كاين. حاولوا هذاك الكونترول تصاوبوا هاد النهار هذا باش غدا تعطيوهم ليا الصباح.